الأخ ناصر أحمد بن محرز مدير ثانوية غرير. نسأله اليوم عن ما هو النقص الأساسي في المدرسة اللي تشعرون به أنه شيء ضروري يأتي في أسرع وقت ممكن تعطينا هذا الشيء يا أخ ناصر؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، طبعا ثانوية الحامد ليس من اليوم، أنه منذ سنوات نعم تعاني من أمور كثيرة. أهم هذه الأمور الكثيرة هو الأساس المدرسي الذي منذ 10 سنوات وأنا متواجد في هذه الثانوية ولم نحصل على أساس جديد، إنما أساس متهالك وقديم. ونقوم بتأسيسه بجهود ذاتية، يعني بصيانة مدرسية عن طريق لجان الأنشطة في هذا المجال. النقطة الثانية ومنذ سنوات برضه وهذا العام أشد، وهو الكتب المدرسية فيها نقص، يعني نقص حاد، خصوصا في الجزء الأول. حيث الآن نحن في بداية العام الدراسي وبحاجة إلى كتب الجزء الأول، ولم نجد الشيء الكافي، خصوصا الصف الثاني الثانوي القسم العلمي، يعني نقص حاد جدا. هذا معانا في هذا الجانب الكتب وبالأثاث هذه. كذلك المدرسة بحاجة إلى صيانة مدرسية، بحاجة إلى ميزانية تشغيلية. يعني يقوم الإدارة ويقوم المجلس الآباء ولجان الأنشطة بالقيام بدورهم في هذا المجال، إلا أن شحة الإمكانات وعدم توفرها أدى إلى أن وجود هناك حالات. عندنا في الصرف الصحي إشكالية، عندنا الكهرباء غير متواجدة بشكل عام، لا عندنا أساس مراوح ولا عندنا تيار كهربائي بشكل عام. الأمور كلها هذه غير موجودة أبدا. كذلك الأمور الثانية زي المياه، يعني عندنا برادة واحدة متهالكة ولا استبدلنا بواحدة، لكن بحاجة إلى خزان، بحاجة إلى مياه يومية، بحاجة إلى إصلاح حمامات الطلاب، بحاجة إلى إصلاح حمامات المعلمين، بحاجة إلى تأسيس قاعة الاجتماعات، بحاجة إلى تأسيس مكتب المعلمين. كل الأثاث اللي عندنا متهالك وقديم، وإنما كله بجهود ذاتية نعمل هذه الأشياء ولله الحمد. مشكور، يعطيك العافية على هذه المعلومات وجزاك الله خير. حياك الله وانت كذلك. طبعا يصلح في كراسي المدرسة طبعا بجهود ذاتية من المدرسة، يعني ليس جايهم دعم من برا، ولكن هذه كراسي متهالكة وجابوا عامل يصلح فيها. نعم، هذه كلها. يعطيك العافية.